السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. البنات اليوم نهار جديد وفيديو جديد. شحال هادي البنات ما درت فيديو. ايوا اليوم ناض فيا الحماس البنات، ناض فيا الحماس اليوم. قلت لهم ان شاء الله اليوم غادي ندير لكم الحريره الحامضه. الصراحة الله كنت غادية خارجين هكا وشفت هكا الناس كيشربوها في القهوة، ولكن انا ما زعمتش الصراحة نشربها، لان فت شربتها واحد النهار ما عجبتنيش، جاتني ما زويناش. واش ما عرفت هذاك السيد اللي جلسنا عنده باش نشربوا الحريره ما صاوبهاش مزيان ولا ما عرفت، جاتني جارية بزاف وجاتني ما فيهاش شي مذاق ولا شي بنه هكا ديال الحريره الحامضه. هذه هي الصراحة نقولها. هذاك الشيء باش ان شاء الله قلت اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد الكوكوت ان شاء الله تكون هي هذيك. علاش لا؟ هنا قلت علاش ما نشاركهاش مع البنات. انا طريقه الحريره ديالي غادي نشاركها مع البنات كيف ما كندير ليها. هادشي اللي كاين البنات، وكل الطريقة ديالو في الحريره. الصراحة الله كلشي كيعرف الحريره الحامضه. ومهم انا جيت نشاركها معكم وقولوا لي كيف جاتكم هكا في الكومونتيرات. المهم البنات هنا البنات راه حطيت كما كتشوفوا معايا في الفيديو، راه هشيت واحد شوية ديال الكرافس والقزبر والمعدنوس. بالنسبة للحمصه البنات راه كان عندي فازك حطاها في ال congélateur، وهنا هشيت واحد شوية ديال البصله الخضاريه. يعني لو لقيتها ديال البصله الخضاريه الصراحة نستغلوها، الصراحة بنينه بنينه البنات. والله البنات الا ما عرفت، والبارح درت بها خبيزات ديال البصله ودرت فيها واحد شوية ديال الشحمه، ما نقولش لكم البنات طلعوا غزالين وبنينه بنينه وحلوه، مع خضرة وفيها دوك الوريقات الخضر ديالها. الصراحة بنينه، نستغلوها في هاد الوقيته ديالها. دغيا كتمشي هي البنات، ماشي كتبقى بزاف، هي ماشي بحال الكركوب، ولكن الصراحة بنينه بنينه. هنا كما كتشوفوا هشيت واحد شوية ديال البصله خضاريه. انا عندي ديك القليبيله البنات، عندي كوكوت، ولكن الطفوره ليا هذاك الغطاء ديالها خاصني نديها نصاوبها. والصراحة البنات بيني وبينكم خاصاني واحد الكوكوت ان شاء الله البنات بغيت نشريها. يلا مشيت عند واحد السيد وشفتها عنده، عجبتني ديال inox. شحال واحد كيقول لي كتلصق، ولكن انا الصراحة عجبتني لان inox احسن من هاد الالومنيوم. المهم البنات صومتها عنده قال لي 650 6 لتر 6 لتر ب 600 درهم. قال لي نخليها لك ب 600 درهم. ما عرفتش الثمن مناسب ولا لا البنات. المهم تتقولوا لي البنات في الكومونتيرات. كما كتشوفوا معايا انا راه كندير كلشي القوام في سميتو في الكوكوت، يعني ما كنشحر حتى شي حاجة. وهنا راه هذيك المطيشه راه سلقتها حيتاش ما كايناش عندي، ما متوفرش عندي في ال congélateur البنات. هنا راه سلقت هذيك مطيشه وطحنتها في ال Moulinex، وهنا راه تنصفيها من دوك القشور ديالها ومن ديك الزريعه. كنخلي داك العصير ديالها هو اللي كندير مع دوك المقادير اللي وريتكم ديال سميتو. بالنسبة للحك ديال المطيشه كنخليها البنات انا حتى الاخر، تنبي ندور هكا الحريره، عاد كندير معلقه ديال سميتو، معلقه ديال المطيشه ديال الحك، وتندير ديك كنوره وتندير شوية السمن. يعني السمن تنخليه حتى الاخر البنات. بالنسبة للبنات هنا كنوريكم قلت لكم ديك الشعرية الصينية غادي نصايب واحد البريوات. حتى البريوات حتى هما خرجنا البنات. خديت للدراري البريوات 3 دراهم البنات، بريوه صغيرة فيها عامرة بالشعريه الصينية، ما فيها لا دجاج لا كروفيت لا حوت لا كفته لا حتى شي حاجة. 3 دراهم. قلت لهم ان شاء الله غادي ندي الورقة وغادي نصايب لكم البريوات. هنا كما كتشوفوا معايا راه حطيت الشعرية الصينية تسلق في الماء. وبالنسبة للبريوات غادي ندير فيهم صدر ديال الدجاج والبصله خضاريه. راه كتشوفوا معايا البصله خضاريه الصراحة كنستعملها في كل شيء، لان قلت لكم حلوة وما كتبانش. بالنسبة حتى للدراري الصغار هكا الا بغيتي ديريها لهم شي حاجة ما تبان ليهمش، ما ينقيوها ما حتى شي حاجة. كتعرفوا الدراري والماكله ديالهم كيبقاو يعزلوا الماكلة. المهم البنات عندي فلفله حمراء وعندي خضرة، هادشي اللي عندي، وعندي بصله خضاريه. بالنسبة للدجاج البنات اللي بغات تهشيه في ال hachoir تردو بحال شكل الكفتة تهشيه، انا ما بغيتش نهشيها البنات، بغيت نخلي. دوك الطريفات باينين هكا في البريوات، تيجيو هكا في العضه باينين. المهم عندي داك الصدر ديال الدجاج غادي نقطعوه غير هكا مربعات صغار، وغادي نديرو في المقله، وغادي نهشي ديك الفلفله مع ديك البصله خضاريه والعطريه كما غتشوفوا معايا. العطريه ضروري، العطريه غادي نديرها البنات. بالنسبة للعطريه غادي ندير واحد الضمة ديال الثومه، غادي ندير شوية تحميره، شوية سكينجبير، شوية ديال البزار. بالنسبة للعطريه ديال الدجاج خديتها البارح معايا ملي خرجنا، خديت واحد 10 دراهم ديال العطريه ديال الدجاج. كما كتشوفوا معايا راه كلشي قاديته في المقله. بالنسبة للزيتون تيبقى اختياري، انا الزيتون تياكلوه ليا الدراري، كنديرو هكا كنقطعوه حيتاش عندي غير هذا، ما عنديش داك المقطع، وصافي قطعته هكا. بالنسبة للمصير غادي ندير واحد شوية ديال المصير وشوية ديال الهريسه، اللي كيبغي الحرور بزاف يدير معلقه ديال الهريسه. بالنسبة لي انايا الدراري ما تيبغيوش ليا الحرورية بزاف، يعني شوية ماشي بزاف. لا كانت شي حاجة هكا حارة بزاف كيخليوها ليا ما كياكلوهاش. بالنسبة للفلفله كما قلت لكم هشيتها باش ما تبانش للدراري هكا في البريوات، لان كتعرفوا الدراري الصغار ما كيبغيوش هكا شي حاجة. انا بالنسبة لي الدراري ولادي ما كيبغيوش شي حاجة هكا ديال الخضرة تكون باينة، الا كانوا شي حاجة هكا كانت شي حاجة باينة كيبداو ينقيوها ويحيدوها، تيعدفوك وحق الله البنات الا تيعدفوني. وبالنسبة الا كنتي مهشيه هكا مزيان ومشحره هذوك المقادير ودوك العناصر مزيان، ما كتبقاش تبان ليهم البنات، كياكلوا الحاجة كيقولوا لي شنو فيها، تنقول لهم ما كاين فيها حتى حاجة، كاين غير البصله. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى الفيديو يعجبكم. وبغيت نسولكم كي واش وجدتوا شي سلو لرمضان؟ ان شاء الله مبروك علينا شعبان، والله يبلغنا رمضان ان شاء الله باذن الواحد الاحد، يا رب يا رب يدخلوا بالصحة والسلامة. الصراحة وحق الله العظيم الا كنفرحوا بهاد الاشهر هادو اللي هو شهر رجب وشهر شعبان ورمضان، لان سبحان الله العظيم كتكون فيهم واحد الراحة، وكيكون الذكر بالزايد، وكيكون هكا تلاوة القرآن، وكاين قيام الليل، وكاين هكا الصلاة ديال التراويح. الصراحة واحد الاجواء كتكون غزاله البنات، الصراحة والله الا كتكون واحد الاجواء زوينة زوينة. انا كيعجبني رمضان وكيعجبني شعبان، لان شعبان كتكون فيه هكا شي حاجة هكا تجهيزات ديال رمضان، يعني كتسلو اللي بغات ديال البريوات، اللي بغى يدير الشباكيه، اللي ما باش يصاوب شي حاجة كيكومونديها، واللي هكا كلشي الحمد لله تيكون متوفر في سميتو في الزنقة، كلشي محطوط الحمد لله. اللهم لك الحمد على نعمه، وتنطلبوا الله تبارك وتعالى ينزل البركة لنا ولجميع المسلمين يا ربي يا ربي كفاء اجمعين. وحمدنا الله وشكرنا. هذا الشيء اللي كاين البنات. بالنسبة للبنات نرجعوا للفيديو ديالي. هنا راه حطيت واحد شوية المعدنوس، انا غادي نخلط كلشي وغادي ندير واحد شوية ديال الزيت. بالنسبة للزيت هي شوية الزيت، وغادي نرد المقله ان شاء الله ديالي تشحر. هذه هي العطريه البنات ديال الدجاج عاد فكرتها، وغادي ندير منها معلقه. الصراحة هاد العطريه كناخذها من الاحباس، عند واحد الناس كيطحنوها، الصراحة غزاله، مجرباها ماشي مرة ماشي جوج. كناخذ عندهم العطريه ديال الحوت ديال البسطيله، الصراحة عطريه ديالتهم زوينة، انا كناخذها جاهزة ما كنصاوبهاش لراسي الصراحة. انا كما كتشوفوا داك الشيء هشيته مزيان ما بقاش كيبان، ولكن ملي كنشحرو ما كيعاودش يبان ثاني. من هنا فاش غادي نخلط هذا الخليط هذا بالشعريه الصينية ما غاديش يبقى يبان. هنا الحريره ديالي راه هي كتطلقت عليها البوطه بشوية. هنا تقريبا راه بديت هذا الشيء مع 3. الصراحة الله ريحه رمضان وحق الله يا البنات الا ريحه رمضان عندي في الدار والله العظيم. جاو الدراري من المدرسة ما يقولوا لي ماما والله الا كنشموا ريحه رمضان دايرة الحريره الحامضه، قلت لهم دايرة عليكم الحريره الحامضه. الصراحة درت لهم كوكوط ديال الحريره، ودرت فيها واحد شوية قطعات كما شفتوا معايا، راه درت فيها قطعات ديال اللحم، اللي عنده اللحم يديروا، اللي عنده الدجاج يديروا. طلع عظامه البنات كتجي زوينة بحال هكا. الا شريتي اللحم من عند مول عند الجزار هكا كتسي دوك العظيمات وكتخليهم هكا في شي ميكه، نهار اللي بغيتي ديري الحريره، بغيتي ديري اي حاجة كينفعوا دوك العظيمات. بالنسبة للشعريه الصينية البنات راني سلقتها، غادي نشحرها مع شوية ديال الزبدة، والمهم غادي نخلط الخليط وها نتوما معنا. وتنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتدعمونا ب like واشتراك باش يوصلكم كل جديد، كتشجيع لينا والقناة ديالنا البنات باش ان شاء الله نزيدوا للقدام، علاش لا، ويكونوا هكا فيديوهات جداد، ويكونوا هكا يكونوا روتينات جداد وحماس. لان اللايكات كيعاونوا البنات على الحماس، كتحمسي كتديري فيديوهات كيجيوك افكار. بالنسبة اللي ما كانوش اللايكات وما كانوش الاشتراكات البنات ما كتزعميش، كتعكزي الصراحة، كتقولي ما عنديش المشاهدة ناقصه، ايوا بزاف د الحوايج. بالنسبة للورقه البنات خديتها البارح ما درتهاش في الثلاجة، هذا غلط، كنديرها في الثلاجة. كنت البنات كنجيبها معايا هكا في العشية وكنديرها في الثلاجة. منين الصباح كنبغي نخدم بهذيك الورقة البنات كنلقى الورقة قسحت ليا ونشفات وتقروشات. ملي كنبغي نجي هكا ندير شي بريوات ولا نينيم كترتق ليا البنات، ما كتجمعش معايا. بالنسبة لدابا كنجيبها وكنخليها في الميكه ديالها وكنغطيها بشي زويف حتى الصباح، كتبقى البنات هي ما كيوقع لها حتى شي حاجة، ما كترتق الورقة ما حتى شي حاجة البنات. بالنسبة لديك الحشوه خليتها حتى بردات البنات، عدت عليها واحد شوية ديال الفرماج احمر، وخلطها كما كتشوفوا معايا. قطعت هذيك الشعرية الصينية. هنا البنات راه مشيت جبت ولدي من المدرسة، عاد رجعت نكمل البريوات وباقا الكوكو تاع الحريره فوق البوطه. هادشي اللي كاين البنات، وكنقول لكم فيديو، تنتمنى الفيديو يعجبكم. هنا راه خلطت كلشي، بغيت نبدا نلوي هكا في البريوات ديالي كما كتشوفوا معايا. هادشي اللي كاين. هنا راه ساليت كلشي، الحريره كطيب. هنا راه طابت الحريره، خاصني نقلبها في الكوكوط الاخرى لان هذيك طيبت فيها داك الحماص واللحم وداك الشيء، حيتاش ديك الاخرى قلت لكم البنات خسرت ليا من الغطايه ديالها، خاصني نديها عند المعلم. خاصني نيت شي كوكوط اخرى ان شاء الله يا ربي يجيب الرزق، علاش لا. كما كتشوفوا معايا خديت الورقة كبيرة، ما لقيتش عنده ديك الصغيرة، لقيتها تقادت عنده لان كياخذوا الناس بزاف ديك الصغيرة، بقات عنده هاد الكبيرة هادي. خديت نص كيلو البنات. بالنسبة للثمن ديال الورقة والله الا ثمن مناسب، نص كيلو ب 250، يعني كيلو ب 25 درهم، ثمن مناسب الصراحة. الورقة ديالهم غزاله غزاله البنات. هادشي اللي كاين البنات. بالنسبة للبريوه درتهم كبار صراحة، دوك اللي خديت للدراري خديتهم صغار، قلت لهم غندير لكم بريوات كبار تاكلوا حتى تشبعوا. هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى الفيديو كما قلت لكم يعجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. هادشي اللي كاين البنات، خليكم مع الفيديو. هنا راه البنات السيبوره عندي، هنا راه دركت شوية ما بانش كيفاش كنلوي البريوه، جيت قدام التليفون، جيت قدام الكاميرا ما بانش. المهم هانتوما كيفاش درت ليهم البنات، راه درتهم كبار الصراحة، درتهم كبار. ايوا هادشي اللي كان. هنا كما كتشوفوا البنات راه سرعت الفيديو لان الفيديو كان طويل بزاف، طويل بزاف، لان باش هكا يشاهدوا لنا الاخوات. نتوما كما كتشوفوا معايا كنلوي البريوه، كاين شي زائد كنحيدو. الصراحة ما درتش داك الخليط ديال الدقيق باش نلصق البريوه، كنلويها وكنحطها. الصراحة ما كتحلش معايا لان انا ما كنقليهمش، كنديرهم هكا في الفران، كندهنهم هكا بشوية ديال الزيت وكنحطهم في اللاطه، نديرهم في الفران كيتحمروا، كيجيو هكا مقرملين مقرمشين. بالنسبة للقلي كيهزو هكا بزاف ديال الزيت، وهكا راه بجوجهم كيجيو زوينين، يعني مقليين ولا. هاد الكمية اللي خرجت لي ديك الورقة الصراحة كمية لا باس بها، راه خرجت لي بزاف، ما حسبتهمش البنات، ولكن هكا مزيان. غادي نديرو منهم القياس اللي غادي ناكلو منهم ان شاء الله، وغادي نحط الاخرين في ال congélateur حتى ان شاء الله مرة اخرى وغادي نجبدهم. بالنسبة للحريره ديالي البنات كما كتشوفوا معايا ها هي طابت، طابوا ليا كاع داك الحمص والعدس وكلشي طاب. بالنسبة للمطيشه قلت لكم البنات كنخليها هي الاخيرة، وكندور بالدقيق، كندور الحريره ديالي بالدقيق لان كنطحنو هكا في ال mixeur باش ما يبقاش فيه دوك الكويرات. داك الدقيق المكركب كنطحنو مزيان وكندور به. البنات قالوا لي راه كاين اللي كيدور هكا بالنشا، كاين اللي كيدور ببطاطا مسلوقة. انا الصراحة ما عمرني جربت بطاطا مسلوقة ولا النشا هكا في تدوره الحريره، كان باقي كندور هي بال force. انا كندور هي بال force البنات. شحال قالت لي واحد الاخت انا كندورها ببطاطا، كنسلق بطاطا وكنطحنها وكندور هكا الحريره ببطاطا كتجي زوينة. الصراحة ما عمرني جربتها البنات، هاد المرة هادي نجرب بطاطا مسلوقة ندور بها الحريره، ولا كيدوروا هكا بالمايزينا. انا ما عمرني جربت هاد الجوج هادو، نكتب عليكم كندور بال force. هو الصراحة ما صحيش، ولكن باقي كندور به الحريره. كنخليها البنات هذاك التدويره حتى تطيب مزيان، تطلع عليها الغليه وتعاود تغلى وعاد تغلى، عاد كنطفي عليها هكا الحريره ديالي. بالنسبة للسمنه البنات ما كنديروش من الاول، لان كيتكسر ليه الجهد ديالو ما كيبقاش، كنخليه حتى الاخر، كيخلي واحد البنه واحد النسمه ديال السمن كتبقى في الحريره رائعة البنات. اللي هكا تيبغي السمن واللي ما كيبغي السمن يتفاداه. هادشي اللي كاين البنات. بالنسبة للحريره ديالي هي هادي، الصراحة طلعت غزاله، ما حامضاش بزاف. الطميرات ديالي هما هادو. بالنسبة للبريوات البنات ما غنشاركهمش معكم، مرة اخرى ان شاء الله غنخليهم هكاك حتى ان شاء الله.